تحياتي لكم زبناء ديالنا، زبناء اواني الخراز. اليوم دخل الجديد اللهم بارك. كما كتشوفوا جبنا لكم الجديد في البانيني. شوف كيفاش داير. هذه جينيرال، ماركة مزيونه معروفة، inox كاملة، planche كتفتح فيها الجرانيت اللهم بارك. كما كتشوفوا الاخوان فيها الجرانيت ها هي، وكذلك حتى العادي ديالها الكحل ديالها لداخل. كاينه حتى كرافت حتى هي اللهم بارك. كما كتشوفوا ها هي كبيرين، كتفتح ترجع planche عادي ديال الطاكوس اللهم بارك. شوف كيفاش دايرة. هذه جرانيت، هذه جينيرال. غنديروا اليوم واحد الثمن خيالي فيهم هادو. الثمن اليوم هاد لا اخر التواخير. هادو اللي غيجي عندنا الاخوان غيديهم 339 درهم، 339 درهم اللهم بارك. ثلاثة اشكالات 339 درهم كبيرين. كاين هاد الجرانيت، هاد الداخلي جرانيت ديالو كما كتشوفوا اللهم بارك. كاين كذلك هذا اللي هو كيجي عادي. كاين هذا كذلك حتى هو فيه كرافت، هذا كرافت، هذه الماركة كرافت. كاين فيه هذا وكاين حتى الجرانيت ديالها كيفاش كتجي شوايه اللهم بارك.